أما بعد رب العالمين التي يشبهك شيء لما تذهب النار وفي النار يقابه زعيم نذر شتي أن رب العالمين لا يذكرون سبحان الله ما تفاجئ الله الحديث من شت بشكره ألا من شت من أنا من شت عنك رسول بارك من شت يعني من شت عنك أمر من شت من شت